millions of views because the color match was just absolutely insane. هذا ال Skin Ink Founcealer، يعني foundation and concealer من لوريال. حجرب في نفس الطريقة اللي هي استعملتها، وطبعا مش نفس اللون جايبه. اول اشي كثير خفيف، توقعته يكون اثقل من هيك. راح انتقل اني استعمله على كل الوجه. راح اجرب كمان في فرشاي. okay اسمعوا، اول اشي كثير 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 خفيف لدرجة انه بغطيش اشي، يعني حرفيا حتى الحمار اللي في الوجه في شوية احمر هون وهون، ولا اي اشي بغطي. ليكو مثلا هون ولا اي اشي غطاه. رح اجرب احط كمان طبقة، وشايفين عم بكثر، مش عم بحط طبقة خفيفة. ورح ادمج في فرشاي لانه السفنجة رح تمتص كل اشي حطيته. حتى انه بتحرك، يعني بدمج هون بتحرك من هون، هون بخف هون بزيد. لا، حجربه ك concealer. شايفين وين في شوية تصبغات، حتى هاي ما غطاهاش. okay هيك اذا انت بشرتك حرفيا قزازة مسحة واحدة، فيش فيها ولا مسام ولا تصبغات ولا اي اشي، وبدك اشي خفيف كثير على الوجه، هذا الك. اي وحدة في وجهها عيوب، في وجهها تصبغات، في وجهها الوان، في تحت عينيها سواد، هذا مش رح ينفع لها ولا في اي شكل. حتى انه شايفيته patchy، حتى انه شايفيته بندمجش حلو على الوجه، كثير خفيف. اما البشرتهم دهنية او مختلطة مجبورين انكم تثبتوه، sorry.